والحب والفنون. اختي اش دايرين نتوما؟ مسرحين اليوم. قلت انا والله ما نجلس، والله حتى ندير la marche. وليت غنديرو ان شاء الله challenge انا ومحمد، نولي نخرج معاه نهار اه نهار لا نتمشاو. عرفتي نمشي الفوائد ديالو راه ما يمكنش. يلا كنقول لمحمد دابا اما حسن شنو المدينة زعما اللي على قلبك في المغرب، اللي احسن مدينة كتقول؟ كازا. كازا. بعدها طنجة. كازا، من بعد منها طنجة. من بعد منها من بعد مراكش. طنجة وتطوان في نفس المرتبة، ومراكش واكادير، تا اكادير. واكادير. قولوا لي انتم شنو هي احسن مدينة كتحماقوا عليها في المغرب؟ ولكن انا number 1 كازا، وتا نتوما غتكونوا بحالي، الاغلبية يقول كازا ولافه بزاف، ولافه وزوينه وفيها الخدمة وفيها كلشي. وو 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 على طلعه. كاين شي حمام، كاين شي فركه، كاين. اختي انا راه كنموت على الحمام. بغيت غير نعرف هذوك البنات اللي كيبقاو يقولوا، منهم صحاباتي كاينين بزاف اللي كيقولوا انا ما عنديش مع الحمام، ما كنبغيش نمشي للحمام كل سيمانه، الحكان داك الحكان. عاوتاني بحال صاحبتي هند، هذيك راه تدير الكيسي بحال هكا بحال هكا. اي انا راه فاش كنبغي نحك تنقول لهم انا راني عروبيه في حكاني، باش نكون معاكم نيشان خاصني تنتخنق في السخون. شكون بحالي؟ خاصني تنتخنق في السخون عاد نفرك ونعاود ونقول ما فركت. اختي j'adore. وانا صاحبتي راه تنقول لكم البنت خنقات بنتي، ما فراسكمش هاد القضيه. بنتي ميرال فاش ولدتها راه بقات في العناية المشدده، بقات المهم صعيبة هاد المشدده، ولكن في العناية المهم بقات 2 jours، ما بغاوش يخلعوني، والسبب كان الاكسجين مقطوع منها لانه مشيت للحمام. تخيلوا les femmes enceintes، ردوا البال، راه ربي كيبغيني وحفظها ليا وحق الله. اما راه كان باباها مخلوع، ماما الطبيبة ديالي، كانوا كلهم مخلوعين وما قالوا لي حتى شي حاجه، قالوا لي غير غنخليوها لتحت، اما ردوا البال. والسبب حمام. تقول لي الطبيبة ما تمشيش، تنقول لها صافي كوني هانيه، وعقلتو كنمشي. حتى الا ما مشيتش كنديرو في الدار وكنسخنو مزيان، مع عندي الحمام بلدي في الدار. ايوا اختي هذا ما كاين. نمشيو اختي نسبقوا الزحام ديال العيد، وان شاء الله باش نسافر بالطوموبيل ان شاء الله باذن الله. راكم عارفين فين. مازال غنهضر معكم باش تعطوني ال programme قاد. هذا ما كاين صديقاتي. يلا حيدي خليني نمشي للحمام، نتلاقاو من بعد الحمام. البنات لا كاين شي واحد جاي لكم من برا، من الخليج، السعودية ولا الامارات ولا البحرين ولا الكويت، الكويت بالاخص، هانتوما خليهم يجيبوا لكم هاد les foulards اللي بحال هاك، راه ما كيبينوش فاش كتديريهم ما كيبينوش، ما يمكنش شحال واعرين. dommage انا ما لقيتهمش، كون لقيتهم كون جبتهم لكم الايمالكي. شوفي خديت فيهم، جاب لي فيهم محمد هاد la couleur، جاب لي هاد la couleur، وجاب لي ال noir، وجاب لي هاد البيض، هاد البيج وهاد البيج. ما يمكنش شحال خفاف، حيتاش انا هادو بلاتي ما كاينينش هنا، بلاتي عندك هادو فينا هما هادو بحال هاد الشكل تيخنقني انا في الصيف، كيخنقني سخون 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 ديال الكشخه والشريف وداكشي. هادو ما يمكنش شحال باردين، حيتاش تيتنفسوا وخفاف، واعرين واعرين. الا لقيتوهم يجيبوهم ليكم. يا اختي الله يغسل عظيماتكم في الجنه، قولوا امين، قولي امين. واحد حمحيمه العشق العشق العشق. شوف الله تخرجت من ورا حيدي بالك عليا. وشوفوا نقول لكم اللي غتولد ننصحكم ما ديريش الزيف. حياتي من نهار ولدت ما بقيتش كنحيدو، ما يمكنش هالتي وليت مبليه فيه. وتخيلوا ما كنصور ما والو، كنمشي نضرب العكفه على قلبي، راه ما يمكنش، pas possible. وحق الله العظيم تبليت به واحد البلية مزفته، ولكن كيجمع ليا راسي. ايوا صديقاتي غنمشي نجيب فارس حيت ضل عند ماما اليوم. قلت لها صافي ماما غير جيبي لي، قالت لي لا لا غير اجي بنيتي، مصوبه لك البغري، مصوبه لك الحرشه، مصوبه. ماما باغا نضعف اختي، باغا نضعف، وانا لا اقاوم ديك الحرشه والبغرير ديالها. عباد الله ندير القيمة القيمه.